Very good. So the next lesson, repeat after me. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أوتي كتابه من أوتي كتابه من أوتي من أوتي كتابه كتابه بيمينه بيمينه فسوف فسوف يحاسب يحاسب حسابا يسيرا حسابا يسيرا وينقلب وينقلب إلى أهله إلى أهله مسرورا. مسرورا. وأما من أوتي من أوتي كتابه كتابه وراء ظهره وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. You repeat this lesson. فأما من أوتي كتابه بيمينه أوتي كتابه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Very good. Very good. وينقلب إلى أهله مسرورا. Very good. Good job, mashallah. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. Very good. Very good. Good job, mashallah. You are very smart. Thank you. Okay, so the repeat again from start the surah. Bismillahirrahmanirrahim. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. Yes. وإذا الأرض مدت. Yes. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. يا أيها
الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فملاقي لام stand فتح فملاقي yes فأما من أوتي كتابه بيمينه hmm. فسوف يحاسب حسابا يسيرا Hmm. وينقلب إلى أهله مسرورا Hmm. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره Hmm. فسوف يدعو ثبورا yes ويصلى سعيرا ويصلى سعيرا okay very good job mashallah and you read the back lesson read the Suratul Asr Suratul Asr yeah this is Suratul Asr Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr لفي خسر illa خسر is wrong لفي خسر lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa وعملوا tawassaw وعملوا bil الصالحات صاد stand فتح وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات yeah وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بالصبر. very good next surah بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدد yes يحسب أن